إليكم إخواني هذه القصة، قصة البطل المسلم زومبي الذي كان له التأثير الكبير في تحرير العبيد في البرازيل. إلى القصة، حياكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصة قبيلة الباوميراس. وكان السود يرفضون الرق ويطمحون إلى حياة كريمة، لذلك كان من المعتاد قيام الثورات المتكررة، ولطالما هربوا بعدها مجموعات إلى الغابات مؤلفين قبائل مختلفة، وصل عدد إحداها إلى 30,000 نسمة. يعني كانوا يهربوا العبيد، يهربوا واحد ولا اثنين حتى يعملوا قبائل، حتى بلغ عدد القبائل 30,000 نسمة. وكانت منظمة جدا، وفيها استطاع أفرادها العيش بحرية وممارسة عاداتهم وإحياء تراثهم وإقامة شعائرهم الدينية وصلاتهم. وكان أشهر هذه القبائل كيلومبوس دي باوميراس، وكان قائدهم يدعى القبائل المسلمة، وهي يعني فيها 30,000 عبد. قصة زومبي. ما هي قصة زومبي الحقيقية؟ كان العبيد كما قلنا يهربون إلى الجبال وإلى الغابات، ويؤلفون قبائل يسكنون فيها. وقد بلغ عدد أحد هذه القبائل 30,000 عبد، من أغلبهم جلهم من المسلمين، وكان قائدهم زومبي. فما هي قصة زومبي؟ من هو زومبي؟ زومبي دي باوميراس ولد في ألاغواس سنة 1655 ميلادي في البرازيل، وكان رمز صمود العبيد حقبة الاستعمار البرتغالي للبرازيل. كان زعيم قبيلة باوميراس التي أصبحت حرة، والتي أسست من قبل العبيد الهاربين، وهي تقع الآن في ولاية ألاغواس. بالرغم من أنه ولد حرا، إلا أنه قبض عليه حين كان عمره 7 سنوات، وسلم للقسيس حسويتا كاثوليكو أنطونيو ميلو، حيث عمد وسمي فرانسيسكو، وتعلم اللغة البرتغالية. فرانسيسكو يعني زومبي. وتعلم اللغة البرتغالية واللاتينية والإنجليزية والدين الكاثوليكي، حيث أصبح مساعد القسيس في القداسة غانغا روجبي. ولكن في عمر 15 سنة زومبي، عندما بلغ 15 سنة، ولا أن يكن اسمه زومبي، ولكن في عمر 15 سنة هرب ليعيش في قبيلة كولومبو دي باوميراس. وفي هذه الجالية تخلى عن اسم فرانسيسكو وسمى نفسه زومبي. ما تعني هذه الكلمة؟ وتعني هذه الكلمة الذي كان ميتا ثم عاد إلى الحياة في قبيلة أنغولا. يعني كان ميت وعاد إلى الحياة، لأنه سوف يمارس شعائره الدينية والحرية. فالزومبي معناتها العودة من الموت إلى الحياة. في سنة 1675 ميلادي الجالية هوجمت من قبل العسكر البرتغالي، وزومبي دافع عن الجالية وبرز كمقاتل كبير. وبعد معركة دامية أجبر الجنود البرتغاليين على الانسحاب إلى مدينة ريسيفي. بعد 3 سنين حاول حاكم برنامبوكانا إبرام اتفاقية سلام مع زومبي، ولكن الأخير رفض، ما دام إخوانه في المزارع ما زالوا عبيدا. سنة 1680 وبفترة سنة يصبح زومبي زعيما لجالية كيلومبو دي باوميراس، وخلال قيادته تطورت الجالية وقويت، محققة عدة انتصارات ضد الجيش البرتغالي. وفي سنة 1693 ميلادي يشن باندرنتي دومينغيز جورج فالبو حملة ضد جالية كولومبوس دي باوميراس، وبعد معركة حاسمة وقوية ينتصر على الجالية ويجرح القائد زومبي، ولكنه يستطيع الفرار
وكان قد نجي لولا أن أحد أصحابه خان به وسلمه لقوات بنديرانتس، وبعمر 40 سنة سنة 1965 ميلادي يعدم زومبي في يوم 20/11. يعدم زومبي رحمه الله ويقطع جسمي. رأسه. ما هي أهمية زومبي لتاريخ البرازيل؟ زومبي يعتبر واحد من كبار القادة في تاريخ البرازيل، رمز الصمود والصراع ضد الاستعباد، جاهد من أجل حرية الثقافة والدين والحضارة الإفريقية في البرازيل. يوم وفاته يوم يذكره الشعب البرازيلي ويحتفل به كل البرازيليين كيوم البرازيل. يوم وفاته يوم يذكره الشعب البرازيلي ويحتفل به كل البرازيليين كيوم عيد الوعي لأصحاب البشر. هذه كانت قصة زومبي في البرازيل، أحد أحفاد المسلمين الذين جلبوا ظلما إلى القارة اللاتينية، ولكنه دافع عن دينه وعرضه وشرفه وحريته وحرية الناس معه من المظلومين دفاعا حتى قتلوه ظلما، نحسبه من الشهداء. صلى الله سبحانه وتعالى أن يثيبه على ما قدم. حياكم الله. والآن البرازيل تعترف بشجاعته وحريته ونضاله، وتنصب له التماثيل وتخلد صورته وتحتفل بالكونسيانسا نيغرا في كل عام. حياكم الله. هذا حسين بن علي الصيفي من قناة حسين صيفي TV، الرحالة والمؤرخ.